باش ما يقولش حنا اننا كنهضروا غير على روسنا الشيافار كذا. مضرورين، كلشي مضرور الدراري. هاد ال domaine ديال التشيفوريت وهاد القطاع ديال النقل هذا خص يتعاود فيه النظر بزاف، لا من ناحية ديال ال patron، لا من ناحية ديال الشيفور، لا من ناحية ديال الشركات. هبطوا الروسيطه، هبطوا الخلاص، ما بقاش الخلاص مزيان كما كان. المازوت غالي، l'autoroute، القيامه. ما تندويش انا على الباترونات اللي عندهم شركه، كتلقى عندهم شركة عالميه. كندويش على الشركات اللي عندهم transport اللي ما هانيه، ما مسوقينش، واخا كتجي الازمة ما كتبانش فيهم. كندوي انا على اللي عنده جوج كاميونات وكتخدم معاه مثلا انت كسائق باش تمعش معاه. ما نمشيوش بعيد، كاين صاحبي مثلا عنده كاميو، هذاك صاحبي غيمشي يتقطع باش يخرج داك الكاميو كريدي وياك، وفيه طريطه وفيه بزاف ديال الحوايج، وغادي يعطيني انا الكاميو باش نخدم فيه. يعني انا غنتمعش معاه، غنصور معاه طرف ديال الخبز ياك. وهذاك الكاميو كيجري على عائله، كيجري على عائلته هو اللي هو مول الكاميو، مخرجو بزباله ديال الفلوس، وعاد كيجري عليك انت. يعني انت عندك الاجر ديالك وهو تا هو تياخذ الاجر ديالو. ملي كتجي تشوف مقارنة به هو، كتلقاه تيلقى راسو مسكين بحال لا انت لا هو، بجوجكم ضايعين في نفس الوقت. كتبقى غادي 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 على هاد المرحلة هادي سنين سنين، انت كتلقى راسك كنتي واحد الضحية ديال واحد القطاع اللي هو غير مهيكل. هادشي ما كيشوفوش فيه. علاش هادشي ما يتناقش في التلفازه؟ علاش ما يدارش ليه برنامج ديالو من السيمانة للسيمانه يهضروا على هذا القطاع هذا ويحاولوا ما امكن يعتقوا هذا القطاع هذا؟ لان هذا القطاع ديال النقل في المغرب ولا كيبان لي انا لا علاقه. ما ملي كنجي نشوف كنعيا ما نخمم، لا وحنا كضايعين، وما الباترونات راه ما مضيعينكش اصاحبي، راه ال patron تا هو راه نازلين عليه من الفوق. باش تكونوا فاهمين، ما يجي حتى شي واحد يقول لي كتدافع على ال patron ولا كتدافع على هذا. انا ال patron ديالي ما تندافعش عليه، انا تنهضر على الحق. ال patron ديالي تيخلصني، لو كانت الدولة مسهلة عليه بزاف ديال الامور راه تا هو غادي يتهلا فيك مزيان. ولكني كون كان دابا حاليا الشيفور مثلا عنده واحد 10,000 درهم في الشهر في المغرب، 10,000 درهم، الرموك ب10,000 درهم، الصولو ب7000 درهم، غادي تلقى شي شيفور تيبكي. ولاني 10,000 درهم راه ماشي الكاميو خصو يكون مصور 20,000 درهم في الشهر باش ال patron يعطيك انت 10,000 درهم وتشيط ليه هو 10,000 درهم. باش تكونوا فاهمين الدراري، راه بلاد خاص هاد راه كاع كلشي خصو يهضر على هاد القطاع. الدراري راه غتخدم حتى تعيا، والدراري كاع اللي هما قدام والحريفيه اللي هما ريوسهم شابوا في هاد الحرفة. راه يلاه دخلت راه 7 سنين طلعت لي هاد الحرفة في صحتي. ملي تنشوف هاد الشيء هذا، ملي تنصايب وراقيه باغي نمشي نخدم برا، باغي ندير l'international ونخدم برا ونستقر تما انايا. ما الصحة اللي عندي وهاد الشيء هذا اللي فيا ما نقدرش نحطو على والو. يعني كنشوف راسي 7 سنين، 7 سنين وانا خدام في هاد ال domaine هذا، يعني ما كاينش شي حاجة منه، ما كاين والو. شو كاين؟ ما كاين حتى شي حاجه، ما كاين والو. تقدر تحبس كاع من غدا، تولي تسعى، تولي تطلب شي عند بنادم تقول له سلفني. وكاين شتي حنايا خدامين مع الرجال، زعما تتوقف على شي واحد كيعطيك، والله ما يعقل عليك شي واحد، والله ما يعقل عليك. وشنو كيدير لك هو؟ ما كيعقلش عليك، كيخليك حتى كتغرق مرة وعاد كيجي عندك تيمد لك شي بركة وتيبين انه وقف معاك في وقت الحزه، فهمتيني؟ في نفس الوقت هو باغي يبان في الواجهة ديال راه فلان. اللي كنقول لكم الدراري اللي كاين، راه الناس اللي سابقيننا للحرفه هما اللي غادي يعرفوا هذا الشيء هذا. الناس اللي دوزت الحياة ديالها، ماشي شبابها، شبابها وحياتها، ولدت ولادها، ولادها راه عندهم دابا 30 عام، 40 عام، ومساكن باقيين خدامين في هذا ال domaine. كنشوف انا هي كازا مرايسيه خدامين في المرسى، مع كامل احتراماتي ليهم، اقسم لكم بالله الا دوك الناس الا كيضربوا تامر، اش من international، اش من طريق، اش من وبنادم هاوس كازا والحماق اصاحبي، وبنادم تيتخلص ب2 دريال. ما كاينش patron تا هو الخلاص، هو صندوق كيتهز تيمشي من هنا لهنا، كيتخلص ب 600 700 درهم. اش غياكل اش غياكل هاد ال patron؟ اش غياكل الشيفور؟ انا شوف راه كلتا الحالتين كلنا واكلين العصا، غير هو اللي مضرور اكثر هو الشيفور، لان الشيفور لو كان عنده patron يقدر من غدا مثلا يبدل الحرفه، يقدر يشتغل عليه الله كاع، يمشي يبيع كل شيء، يمشي يدير شي قهوة مفرقعه في شي قنت ويريح، يدير رجل على رجل. ولان الشيفور ما عندوش راس المال، راس المال ما كاينش باش غيدخل باش يبدل الحرفة تاعو. راه شحال من شيفور مسكين باغي 4 المليون. يدير بها projet، يمشي يشريها مشقوفه، طوموبيل la ferraille، ويدير فيها عصارة ديال القهوة وترزق الله. وما لاقيش باش تيقول لك انا ما كرهتش. وبزاف ديال الناس كيركبوا معايا، تنبقى نهضر معاه، تلقى بنادم كلشي كاره هاد ال domaine هذا، كلشي. ما كاينش شي شيفور تنجلس معاه. انا بحكم التجربة ديالي في هاد ال domaine هذا، ما عمرني ركبت معايا شي واحد اولا ركبت مع شي واحد وكتلقاه تيقول لك خويا بخير، ما عنديش مشكل، وهذاك الله يتب ما كرهش تبقى هكا ديما. كلشي عصابر. وفين هما هاد النقابات اللي تيهضروا باسم السائق المهني؟ وفين هما هاد الجمعيات؟ وفين هو؟ هضروا علينا شوية وهضروا على هذا القطاع، نهزوه، نعاودوا له الهيكله ديالو. علاش المعلمين هضروا على ال salaire ديالهم وقادوا معاهم الوضعية وناض الصداع وناض المشكل وفي الاخر تعالجت المهمه؟ علاش حنا حتى حنايا ما يجلسوش معنا على الطبلة ويديروا لنا واحد المخرج؟ حنا ديما غادي ما انا راه بلادي هادي، راه تزاديت في المغرب وكبرت في المغرب وكنموت على بلادي، وما عنديش فكرة ديال انني نخوي بلادي، بالنظرا انني تاحت ليا ماشي على الفرصة نمشي وما بغيتش نمشي. ما بغيتش نمشي علاش؟ حيت كنبغي المغرب، لان المغرب زوين، خص تكون فيه عين مسوقر، فيه شوية ديال المدخول يكون مزيان. OK، اوروبا زوينة من واحد الناحيه، ولكن الغربه، ما انا ديك الفكرة ديال الغربة ما عنديش في راسي من صغري، ما عنديش مع الغربه. انا الكاميو ما كنحملش نبات به في الزنقه، كنحملش نتغرب. باقي عاد نزيد نمشي للغربه ونعيش تما واحد 3 سنين بلا اوراق وعاد ندير مستقبل. اول حاجة الدراري اللي تيمشيو للغربه، شتي الا ما درتيش في بلادك ما عمرك غدير في بلادات الناس، حيت بلادك لغتك وكتعرف فين تمشي. بلادات الناس الا ما عندكش اللغة ولا ما شحال ديال الدراري مساكن تنعرفهم مشاو لاوروبا، راهم خدامين مساكن فلاح، باقي ما طلعوش الوراق ديالهم. شحال من واحد مشى ورجع، صافي ما عجبوش الحال، جا بحال وقال لك اللهم المغرب. راه ماشي المغرب في المدخول، راه هاد البلاد هي دايرة هكا. راه ماشي في المدخول، باش تفهموا، راه في الطبيعه، في الجو ديال المغرب. ملي كتمشي تما وكتلقى راسك تقول انا فين؟ ودابا الا ما خدمتش ما ناكلش. في المغرب ما عندكش، كديباني راسك، هنا ما كاينش اللي عقل عليك، عاد كتقول تعرف قيمة المغرب. انا راه ماشي تنحرض بنادم ولا تنهضر انا على الحق، اننا حنا الشيافر في المغرب ضايعين، باترونات الصغار، المقاولات الصغرى، كتلقى بنادم تيمشي تيتقطع كيشري كاميو. راه هادشي الدراري علاش تنقول لكم انا ما تنوضوش تسرعوا وتشري كاميو، راه اخرتها غادي تقول في الموقف غادي يجي يولي سمسار، غيولي يتحكم فيك، يولي يقول لك الشاشه الراره، غادي يقول لك تمشي بالقد والقد مرحبا، ما تمشيش وبقى واقف هنا. اغلبية ديال الوزينات الصغار والشركات الصغار كيتعاملوا مع السماسريه، كيتعاملوا مع السماسريه. كيعيط للسمسار تيقول له غدا وجد لي جوج كاميونات. فين؟ تيقول له عندي voyage لمراكش و voyage لاكادير. كيخلي الكاميله ديالو هو، وهذاك ال patron اللي هو كيمشي كيهضر مع داك السمسار ديال داك الوزين، كيعيط ليه تيقول له شوف نعطيك 1000 درهم ديالك، قلب لي اللي يمشي بثمن طايح، لان لا جا السمسار يدوي على الشيفور على الحق. هذاك ال voyage مثلا كمثال، مثلا مراكش غيمشي ليها مثلا ب 4000 درهم ولا هذا، تيقول له خويا راه كاين اللي يمشيها ب 3000 درهم، لو ما بغيتيش راه نشوف لي موراك، انا داير لكم النوبه. ما بغيتيش راه الا ما مشاش الشيفور كيمشي واحد ب 3000 درهم، ياك؟ اللي هو مسكين واقف وعنده طريطه وكذا، تيقول لك غنمشي ما يشيط ليا والو، ياك؟ وها هو حيد لك انت 1000 درهم ديال مراكش، وحيد ديال اكادير تا هو واحد 1000 درهم ولا 1500، يعني 2000 درهم. ها هي تنقصت 2000 درهم. هو شحال كان غيدي في هادشي كامل من عند مول الشي؟ انت ما تعطيوه 100 درهم لواحد ولا هذا، واللي مدبر له على اللي هو مول الشي كان غيعطيه مثلا واحد 400، كيولي يعطيه 1000 درهم، لانه طيح ليه هو 2000 درهم، نقراطا ليه وما يعطيهش 1000 درهم، غيقدر يعطيها واحد 500 درهم، غيولي يديرها يزيدوا 100 درهم على داك الشيء. اغلبية السماسريه ما كيحنوش في الشيافر، ما كيحنوش في الباترونات، تيقول لك يمشي الله يعاون. كيجي مول السلعة تيقول له صافي غندبر لك على ثمن هوته، ولاني تقاد معايا. انا شفت كلشي على عينيا، انا شفت كلشي بلا ما نجبد البلايص بالضبط، بلا ما نبقى نهضر. راه كاينه واحد القنبوله لداخل، نهار غتنفجر راه مصيبة كحله. حنا دابا ها كنحاولوا ما امكن كنبينوا الحوايج اللي مضرور فيهم كلشي، باقي ما عمرني انا هضرت على. المهم هادشي ماشي مشكل. تحياتي لجميع السائقين المهنيين فيما كانوا، تحياتي لجميع المغاربه، وكنتمنى هذا الفيديو تبارطاجا باش توصل للجميع. حنا المحتوى ديالنا محتوى هادف كيستافد منه كلشي، ما كنديروش شي محتوى اللي كنحاولوا ما امكن نشوهوا فيه السمعة ديال البلاد ولا شي حاجه. ما كنتعراو، ما كنديروا شي محتوى اللي هو مخل الحياء، كنديروا محتوى زوين. حنا هما اللي نستاهلوا الدعم، ماشي الناس ديال. انا دابا كندخل، انا كان عندي compte في التيك توك وصلت فيه 7000 مشترك وشي 45000 K ديال les j'aime، ياك؟ وهبطت على داك التيك توك كامل محيتو. علاش؟ نظرا لداك الشيء اللي شفت. ملي تنشوف عاهره عاهره في التيك توك عندها مليون abonnés، مليون j'aime، اش من مليون abonnés، راه 3 4 المليون، شنو كدير؟ ما كدير والو، ما كدير والو. بحال داك المولينيكس اللي كيتفرج فيه العالم، كتدخل كتلقى مولينيكس، مولينيكس شنو هو؟ مثلي ديال الخلا كيتفرج فيه المغرب كامل. وكتدخل les j'aime كتلقى دايرين واحد 170 الف j'aime. تدخل ال partage كتلقى تاني، واش داكشي مترافيكي؟ ما فهمتش، راه ما فهمتش هادشي، راه بزاف اصاحبي. راه نتوما اللي كتكبروا لهادو الزبله، نتوما اللي كتكبروا ليهم الزبله. واش تدخل الفيديو ديال واحد كيهضر مع وحده live تيك توك، هازينو حاطينو في الفيسبوك، هذاك live هو دايرو ما مسوقش ليه هو كاع، هو صوار منه الفلوس، ياك؟ ولا هو شنو راه دابا تيدير؟ ولا بنادم كيهز داك ال live وكيديه يحطو في فيسبوك، ونقولوا هذاك راه هزو حتى هو حطو في فيسبوك يصور به، وانتم علاش كتفرجوا فيه؟ كتفرجوا فاش كتفرجوا؟ كتفرجوا في فاسدة معريه النص في صدرها، وكتفرجوا في واحد جالس كيشطح اللي هو مثلي، كيعجبكم يسبكم، طلعوا معاه في les lives ويسبكم. انا ماشي تنسبو باش تنوضوا ينوض يسبني ونطلع، ولا كون بغيت نطلع راه غنطلع، كون بغيت نطلع هاد القناة غنطلعها من النهار الاول صافي. ما نقلبش انا على التابع، نقلب على الراس ديال اللفعه، شكون اللي هو اللي شاد tendance في المغرب، غنبقى نسب فيه نسب فيه نسب فيه نسب فيه حتى غيوصلوا الفيديو ديالي. ملي غيوصلوا الفيديو ديالي غيتجاوب معايا، وغنبقاو الراق الراق الراق، واحد شهرين ولا 3 شهور تلقاني وصلت لواحد 90000 ولا 100000 مشترك. ديك الساعة يعجبكم الحال ملي بنادم تيهضر على شي موضوع اللي هو بصح. راه والديكم، راه كتلقى وحده كتفرج في واحد عريان وباها شيفور مسكين، وما تقولش ندوي على باه، ولا واحد كتلقى باه شيفور عامول طاكسي. دابا طاكسي صغير في المغرب شحال كياخذ الشيفور؟ شحال كيشيط ليه في النهار؟ كتشيط ليه مثلا 150 درهم. شحال كيشيط لمول الطاكسي؟ مول الطاكسي كيشيط ليه 9000 ريال. اغلبية ديال الناس غالطين، تيقول لك ان مول الطاكسي هو اللي رابح. ها باش نكونوا فاهمين، مول الطاكسي شحال كاري الطاكسي؟ قليله. بشحال غيكري الطاكسي؟ بواحد 3000 درهم ما بين المصاريف كاملين، ياك؟ 3000 درهم، زيد حسب شحال عنده في الشهر. غتقلب غتلقى ما بين l'assurance النهار، نحسبوا داكشي بالنهار لان هو كيجيب ليه النهار 9000 ريال في النهار، ما كيعرف فيها ولا مازوت لا والو. كتلقاه كاري الكريمه، ولا ما عندوش طاكسي كتلقاه كاري حتى الطاكسي، ياك؟ وكتلقاه l'assurance، شي عطاب، شي حاجه، هادشي ما نهضروش عليه، شايطه ليه 3000 درهم. هو كتلقاه كاري وعنده مصاريف، عنده الماء والضوء. الاخر الشيفور حتى هو كاري وعنده المصاريف، الماء والضوء. غا الاخر شدها هو جالس، على الاخر شدها هو كيسوق، ما مفوتين حتى شي حاجه. اغلبيتكم ما كتعرفوش بزاف ديال الحوايج. علاش؟ نظرا انكم متبعين واحد الطريق فيها التفاهه. حاولوا ديروا قنوات، اللي بغى يحل قناة يحل قناه. دخلوا اليوتيوب وتعلموا كيفاش تحلوا قناه، ديروا واحد المحتوى زويون، هضروا على شي قطاع زويون. شو القطاع ديال ال câblage كي داير في قنيطره؟ شو بنادم مسكين بحال كيقيد في الحبس 8 السوايع ديال الحبس فيها 3 ساعة ديال ال repos. هادشي بزاف باش تهضروا عليه الدراري، هادشي كيضر في الخاطر. وداخل لعندي واحد دابا تيقول لي، انا والله ما شفتو ولكن بنادم عجبني فيه صراحه، قال لي انت قديم كتقلب على les vues. سير اصاحبي، غادي نسبك نتايا، غادي نسبك حيت نتايا ما تستاهلش نجاوبك. 13 دقيقه، 14 دقيقة باش درت هذا الفيديو، ما بغيتش نجاوبك نظرا لهاد 11000 مشترك اللي كتفرج فينا، ما بغيتش نسبك. علاش؟ سير للتيك توك وشوف الناس شنو تدير، سير لليوتيوب ودخل قلب على ود الشينويه وقلب على المولينيكس ودوك الطبقة ديال الفاسدات اللي كيعجبوك. انا كاع ما تفرج فيا، الا ما عجبكش شحال ها حيد، الله يعاوننا يعاونك. علاش كتدخل داخل واك تفرجتي وخليتي commentaire كاع؟ فم اللي يقول الزبل يقول الزمر ولا شحال يقول. سير اصاحبي، انت راك مريض في راسك. راه جاوبوك الناس، راه قالوا لك من ما عجبكش الحال خرج. والله ما شوف، والله ما عندي شي دراية على دوك الناس اللي جاوبوك. سبحان الله، بو دخلت لقيت commentaire، درت ها كنطل، تيبانوا لي جوج لتحت مجاوبينك راسهم. انا ما كنجاوبش، مبقيتش بغيت نجاوب كاع بحالك. الله يعاونني يعاونك.